هو انت. هو انت عايل لو ابو الحق انت. الموقف معقد كان لو عقدته. من شفت مستقبلك من غلطة يروح، حاولت تبني عدل لو خربته. جميل. اقعد لوحدك قبل لا تبدا تضيع، واعرض شريط الذكريات اللي عشته. شخص العلة بأي جزء بالموضوع، يتعالج الموضوع إذا شخصته. سافر من اللاوعي بجنح العرفان، واختار فلسفة السؤال اللي ردته. شنطيت نفسك من اسألك شو تجيب، ما تحكي لو تفتخر بالقدمته. غيرت من تفكيرك بهاليومين، راويني فد شي اللبس غيرته. اذا موقفك واضح كان ليش فهموه خطأ وبلا سبب بررته. هو انت صح حبيت، بس انحبيت. هو انت هي هنا المشكلة. هو انت صح حبيت، بس انحبيت. خل عقلك يسولف لقلبك سكته. جاوبني مرت الجاي اقعد وياك. حلو. فكر عدل واحتفظ بالفكرته، بس اهم شي تعرف شلون وليش. هو انت عايز لو ابو الحق انت. الله.